لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إنا لله وإنا إليه راجعون وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. زينب احتارت يوم شبه بالخيم نار طلعت وياها الحريم صغار وكبار تصرخ بعال الصوت طايح وين يا حسين خدر انهتك وانت غياب المستغيثين عجل ادركنا لا يهتكون النساء وين لما نسمع ظليت قلب فوق لوعا وقالها يا زينب اليتامى لا تجيني ولا تكسرين من البواج تهيجيني وردي سكينة لا يدوبها ونيني لا تكتري عتبي ولا تجيني بالاخبار لا تكتري عتبي وانا جثة بلا راس راسي قبالك والجسد بالخيل ينداس روح الشريعة بلكت تشوفين عباس يقدر على النهضة وسلسفة بدا صاحت دخيلك يا البقاط طعب الشريعة ولن الندار الدين كفوفي قطيعه للخيم روح بهاليتامى يا الوديعه تدرون بيا مقطع عينيني وليس ما استحمل عتابك وانا جثه بلا كفوف مفضوخ راسي وجسمي مقطع بالسيوف غصبا عليا يسلبوك وعيني تشوف وغصبا عليا يسلبوك وعيني تشوف وغصبا عليا بهالخيام تشعل النار مطيار من جوف نزفت كل الدموع شوفي عليلك بر يا زينب بلكتي آيست منا وباليتامى ظلت تحوم تنخى ومن كثر النواخي قلبها طا صاحت يا شبه المصطفى يا مدلل الحسين جيتك يا عقلي باليتامى والنساء وين وان جان يا ابني تعذرتنا نلتجي وين شفتي جروحي يا حزينة ولا خف الحال لولا الشهيد بفردته لا
لفني فلمشال متوزع مقطاع ولا يمنى ولا شمال غصبا علي ضعتك ما بين كفار غصبا علي ضعتك ما بين كفار صاحت أجل لا روح للجاسم ونخي وانتحب يم جسمه ومش دمه ووعي بل كترد الروح ويرد النفس بي قالها يا زينب يا عزيزة حامي الجار وجاسم بعد مثلي يا عم لا تروحي لكن أنا زود بسبب كثرة جروحي نوح الشعب قلبي يا عم لا تنوحي سلمي على خيي بقية اللطها ردت تنادي ضاقت الدنيا علي كلكم تعدرتون وانا بقيت اجنبية حرمة بلي رجال كيف ارطب اركب مطية وعندي جنايز بالعرى ظلت بلا ستار